الله يساعدك ابو زيدون. هلا بيك. شو ضايج، ايش مالك؟ يا اخي هاي تقول توها طلعت، تقول يجب على الشباب ان تتزوج اكثر من وحده. ها. والله. إيش قلت؟ ويا اللي عنده فلوس وتتزوج اكثر من وحده، شو هو انا اللي حاكيك مرة وحده ماخذ وابو ابوي مستلك، وتقول تزوج اثنين، ويجب على الشباب ان يتزوجون اكثر من واحدة، وين منعولة الوالدين، وين عنده فلوس، شو تقشف، تشتغل عماله، لا شغل ماكو. تروح للمحافظة ما يعينونك، تروح للمسطر كلها تباوع لك، وين تولي؟ تشتغل بمطعم، هاي صار لي 8 اشهر والله اشتغل بمطعم، اكو واحد يعطونا كرامية ربع دينار، يا ظلام النفس، وهي تطلع ويجب على المواطن ان يتزوج اكثر من واحدة، ويجب على المواطن ان يتزوج فتاة، وسوف نقضي على الفساد ولك يا فساد.